أهلا بكم متابعي قناة أخبار عربية ومعلومات. ما يقلقش تمام. اخي محمد، الله شوف يبارك. ماشي هو هذا. اخي، ذاك اللافتة وذاك الرسالة ديال اللي رسمت سبعة من البارح وانا خدام فيها وكملناها اليوم هنا في وجده، ما فتاني من عونه تكرر كاع، ما بقات لا فراجه ولا يعني حكيم زياش. ضربت فيها ثمانية البارح حتى زدت لحد ساليتي. يعني حكيم زياش ممنوع يدخل المنتخب رقعة الملعب. علاش اللافتة شنو جابها؟ ما داخل اللافتة، علاش ما تدخلش المدرجات؟ قال لك لا هو كتوصل الرسائل، هذاك ممنوع. ما فهمش اخويا. لا حول ولا بقى قوة. فيا الحال يعني جايين فرحانين وشادين الطريق ومسافه طويلة في التالي. والله يدير الشر الخير. صبر صبر، يخدم يدوز باطل، بدا باطل يخدم هذه الكاميرا كامله. يعني احنا غير متضامنين مع هذا اللاعب هذا وتبقى كنطالبوا انه يرجع للمنتخب. هذه هي الرساله، ما كاين لا شي لا تحريض ولا شي حاجة خارجه، ولكن ما شاء الله من الخير نتمنوا غير يربحوا. ان شاء الله، الله يحفظك، شكرا.